على الشوط الثاني طبعا استمرينا في النهج الطاولة في الثلث الهجومي. استحوذنا على الكرة أكثر، لكن ضيع الفرص، الأمر اللي استدعى تغيير طريقة اللعب. حولناها ل 4-4-2 من خلال إشراك مهاجم ثاني لجنب المهاجم الصريح. اضطرينا برضو نتيجة إصابة، تغيير هجومي تغيير دفاعي. اللاعب المهاجم الصاعد اللي نزلناه اللي تسبب بركلة الجزاء، صايرنا يعني فخور جدا باللاعبين، خصوصا انه هاي المباراة اجت بعد سلسلة من الهزائم بعد فترة اعداد. منسوب اللياقة البدنية الحمد لله طمنا عليه، الاداء الدفاعي طمنا عليه. اداء خط الوسط بحاجة الى بعض التطوير، اضافة الى شوية تمارين للمهاجمين، وان شاء الله انه خلال المباراة الجاية الاخطاء هاي بنكون صلحناها وتجاوزناها.